السلام علیکم دوستو، روحانی شفا میں آپ کے لیے ایک وظیفہ لے کے آیا ہوں، لیکن آپ کو پڑھنا نہیں ہے، آپ کو صرف دھیان لگا کر صبح دوپہر شام کو سننا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے پورے بدن سے درد ختم ہو جائے گا۔ اگر کہیں بھی درد ہو آپ دھیان لگا کے سنیں تو انشاءاللہ درد ختم ہو جائے گا۔ لیکن میرے بھائی، اگر آپ کا درد ختم ہو جائے تو آپ ضرور اس میں جو لال والا بٹن ہے سبسکرائب والا اور لائک والا دونوں کریں، تاکہ آپ تک میں بڑھیا سے بڑھیا عمل پہنچاؤں اور آپ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ليعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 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 من الجنة والناس